حسب النائب. تمام سيد. انتبه من العجلات المفخخة، مدافع مالتك كلها على الجهة اليسرى، وتاكد كل ناقله عن ناقله مو اقل من 50 متر. اخوي دير بالك من العجلات. سيدي عيدها. راح يدخل اركان، يكسر جناح، راح يدخل اركان يكسر جناح. استلمت يعني وصل للنهاية تقريبا، صحيح تقريبا سيدي. وراح اقفل المنطقة، والفوج الثالث دمرنا الاهداف، والفوج الثالث راح يطهر ورانا، ويرجع الفوج الاول والثاني يطهرون المناطق البيوت اللي خلفهم. Yeah, these are casualties coming in. ماشي. هاي الوردي العالي؟ ايه هاي الوردي هاي العالي، الناس يقولون ايه. هاي ما متحررة بعد؟ ايه طقت. ايه الله يخزيهم ان شاء الله. هاي وين؟ ذيك اياها. وين؟ ذيك. شظايا. هاونات. عبيد. لو عفوا لو مو ماذا تسوي؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. الله يسلمك، رحم الله والديك. خير، معنويات ان شاء الله عالية. عالية. ابطال كتيبة دبابات الخامسة الفرقة التاسعة قمنا بالواجب وابطال ان شاء الله، وانتهوا وما بقى بهم كل شيء. حررنا مشيرفة الاولى ومشيرفة الثانية والكنيسة وما بقى كل شيء ان شاء الله. ما بقى شيء. هسه اخر مفخخة ضربناها انا هسه. ثلاث عجلات اليوم فجرناهن. قوة الله ومنتصرين ان شاء الله. ان شاء الله ويساعدك. كل زينة جيد ان شاء الله. انتهى وطبينا بعيونهم، والله ما خلينا. هاي اخر مفخخه ضربناها هنا بالطريق. اجينا كانت مركونة فطلعت لنا من الشارع وضربناها. بالناظر مال الدبابة اطلق عليه ليزر، ينسحبون دراجات وما اعرف شنو وعوالم كلهم جاي ينسحبون الحمد لله. فما بقوا من عندهم كل شيء، ان شاء الله انتهوا. الحمد لله على سلامتكم. الحمد لله على السلامة. هلا بكم، هلا. الله يسلمك اخوي، الله يسلمك، الله يسلمك. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، الله يسلمك. الحمد لله على السلامة. صورونا صورونا. تعال تعال خلينا ناخذ لقاء وياكم. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك اخويا. من اي منطقة نزحتوا؟ من شرفة ثانية. شرفة ثانية. من ورا البنزيخانة بشرفة ثانية. من ورا البنزيخانة بشرفة ثانية. هسه طلعت. هسه طلعنا هاي 6 ايام والله. هاي من الخميس والحمد لله، الحمد لله. الله ينصركم. الله ينصركم اخوي، الله ينصركم. القوات الأمنية. هسه مقابلكم مشاة توديكم. ان شاء الله. ومن اهلنا بذاك الجانب نحن ما بينا شيء. يسمعون صوتكم، يسمعون صوتكم ان شاء الله. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله على سلامتك، الله معك.